بناتي وولادي. اليوم راح ندير البغرير. هنا كنت نصير في السميد والفارينة، السكر والملح والخمارة. هنا دفيت الماء وبديت نخلط غير بشوية، خلطته مليح مليح باه يخرج شباب. هنا كنت زدت له وحدة خمارة، غطيته وخليته يخمر. بيد ما يخمر غسلت الطابلة تاعي، حكيتها ونقيتها مليح مليح، قصت الماء في ذاك باه نسيقو. هنا جبت كامل الماء وراني نفوت النشيف. شوفوا البغرير كيف خرج لي يهبل، شوفوا كيف خمر. هنا حطيت الطابلة تاعي وطيبت فيها تاج، ما شاء الله جابنين. وليت راني نقرا في القراي. سلام بناتي وولادي. اليوم راح ندير البغرير. هنا كنت نصير في السميد والفارينة، السكر والملح والخمارة. هنا دفيت الماء وبديت نخلط غير بشوية، خلطته مليح مليح باه يخرج شباب. هنا كنت زدت له وحدة خمارة، غطيته وخليته يخمر. بيد ما يخمر غسلت الطابلة تاعي، حكيتها ونقيتها مليح مليح، قصت الماء في ذاك باه نسيقو. هنا جبت كامل الماء وراني نفوت النشيف. شوفوا البغرير كيف خرج لي يهبل، شوفوا كيف خمر. هنا حطيت الطابلة تاعي وطيبت فيها تاي، سخنت الحليب باه نشرب القهوة. هذه فرشت الفراشية، نبغي نقعد في الأرض، نبغي الطابلة تاع الأرض، أنا نبغي الطابلة تاع الأرض. هذا الفطير اللي طيبته، هنا عندي كنت ندير في السكر، شربت قهوة جات بنينة. هذا الفطير اللي درتها عجبتني بزاف. هنا كملت قهوتي راح نغسل الماعن. أنا خمم واش يغسلهم له، راني عيانة. هنا كيما كنتم تشوفوني نحك في الكيسان صح، لازم تحكوا معاكم مليح. هنا نغسل الفرن خاطر تدفق لي عليه القهوة هكا. هنا نقيته يمسح فيه، لازم تمسحوه مليح. هنا مسحت ال potager مليح ب la javel، القهوة الصح البنات. هنا رحت نحي حوايجي كنت غسلتهم، غسلتهم الصباح وشحال عييت. هنا رحت نتوضا باه نصلي العصر، ودوكا راني نصلي.